أبشرك خلصوا، ما بقوا عندي هواي، كل المشتريهم ورخصوا بي، أصافحهم وأحس بأطراف ايديهم غيظ، كاتل منهم وما دافع الدية، بسد بوساتهم دفنوا وشقد نياب، واقول يجوز كانت عن حسن نية، ويمر طاري ويذكرون لي الشينات، قصد الغيبة تسمي تنوكل نية، وانا كنت اظل واقف بالاستعداد من نسمع عزيزي يفوت طارية، حسبالي العدد بي ثمرة مني يزود، وعن قلة الواحد تفرق المية، بس تالي دركت طين القلوب أصناف، والعشرة الطويلة تريد نوعية، على كل عشت ما أخذت بس انطيت، ويليل المجازل ما شفت ضية، وين وين الالقابية جاي يبيع، وين الآن منطي من هوى الرية، والزم جفني خافوا من ارمش يزعلون، واتناسى الحكاية البذن محكية، ومن نلقالي حق عد محب ما داعي، اكو حق برجعته يعيب راعية، عرفت لها وقمت ما زاعل اللي يرحون، ولا على الباب اظل متاني ليلية، من شفت الحلم ينوخذ مو على اللون، بعد بطلت اضم احلام ورية، الناس اختلفت وظهرك التتشي وين، اذا ما تلقى حايط تقعد بفيه، لهسه وما اعرف عايش وياهم ليش، ويذوب الثلج بس ينشوي شويه، شايف من تجيك الطعنه من احباب، هيج جروحك. بيها حنية، المهم عاذرهم وكل البقن سهلات، أنا الجرف اللي يسامح رود شاطية، حتى من انجرح ما دام هم بخير أنا بخير، يعني كل شي ما بيه.